وهلا والله، كيف حالكم؟ طبعا هذه ما أول مرة طلع فيها صوتي، وإن شاء الله يكون عاجبكم. طبعا إن شاء الله في الأيام بغير محتواي وبغيرها يعني، وإن شاء الله يكون يعجبكم صوتي. وبس جيت أقول لكم هذا الكلام. والأغاني ما عاد بنزلها أبد، أغاني أبد معاني نزلها. وآسفة إني اختفيت شوية، وكنتوا تبغون بنزل سيلات أغاني، لا. وإن شاء الله استنوا شهر أسبوعين عشان بعطيكم مفاجأة كثير كثير حلوة. فوالله جيت أقول لكم هذا الكلام وأحبكم وبس والله.